والله انا عاجبني كمان، يعني تتخيل لو ما عاجبني الفستان روح فصل منه. يعني انا قلت لكم ما كان في لون اسود، انا قست منه اللون الخمري واللون الموف. فانا شو صار؟ انه قلت انه بدور يا بنت، معك مجال، ليش لحتى ما تدوري؟ يعني شو الشيء اللي بيمنعني لحتى ما ادور على يعني موديلات ثانية ممكن توفى بشيء. انا حبيته وكثير كثير عجبني كمان. طبعا بس نحطه ثلج، بس قلت انه بنفتل، بعدين قلت ليش يعني، ليش يعني افتلوا ستراس انت وياه معنا؟ ايش عم نعمل؟ عم ننزل على السوق نتفتل نتسلى يعني عادي. okay نحط شوية ثلج بدل ما احط مي. تمام. بس كثير لانه في هدول الثلجتين طلعوا كبار بالهون. ترى فرجيكم انا كيف بعملها. لا لا حبيبي خلص هي منيحة. مع شوية، طبعا هي بتوم صورة نحط لها توم، okay، بس انا ما بدي توم، انا بدي اياها هيك يعني. هاتي بس الملح. حطيتي؟ شوية. بدي نعناع يا حبيبي. ايه شوفوا هيك تخلطوه مع الثلج مشان شو يصير بارد. لكن لازم احضر هدول قبل ما تصير المكرونة. بس انت هيك معكم كنت عم نحكي ونتساير. فكرة انا حبيت الفساتين فرجيتها اياهم. اختارت لك مو نعناع اخضر، نعناع نعناع. انا اسفه ما قلت لك نعناع اخضر، نعناع زيتي. هو حلو، ما انه بالعكس حلو، لو ما حلو كيف انا بدي احط اساسا؟ كمان هذا تفصيل على فكرة، يعني من عندهم القطعة. بس الفكرة منيح اللي كان قياسه يعني انه من قياسي X small اخذته. بس عدلت عليه كم شغله، انه كثير مفتوح من هون فعليته. ايه خبرتكم انه خبرتكم وما خبرتكم انه انا تحت الفساتين ما رح البس اي شيء من هدول، لانه بينتزع موديل الفستان، فبعليه او بسكره بطريقة تكون يعني هيك احلى، ما انه انا اقعد البس شيء تحته. yeah yeah شو yeah هيك يعني. بس خلص يعني بندور بكره اخر كم محل رح روح عليهم. شو بقى؟ هاي بدون توم مو؟ بدون توم. هاي فكرة بيعملوها بتوم. هي اصولها بتوم، كنت عاملها بس انا ما بدي توم، بحبها هيك. حتى امبارح شو عم تاكل؟ يا عمي على فكرة شو حتى الكاجو، تخيلوا انه بالسهرة حتى الكاجو والمكسرات ياكل كم حبة. عم لي شو قلت له تمام بتعشى، قال لي ما عم بحسن اكل حتى النقرشة، متخيلين؟ كيف عم باكل شو؟ قال لي والله ما عاد اكلت مثل قبل. حاج بقى تقول لي اكلت. طبعا اكيد مو مثل قبل، بس عم باكل انه لا عم بشبع عادي. بس هي كثير طيبة هيك بتبرد على القلب، بس انت ما خرجك تاكل هيك شيء. يا اختي عجين. عجين والله بروح فيها. صحيح نحن ضعاف ليش بنحب العجين؟ والله شو انتو؟ شو انتو؟ شو انتي؟ لو جمال هالشمال، هذا تهشيم الجمال. لك وين ضغطت؟ اقسم بالله انا مع راسي كله من ضغطك. ايه. كبس على عصب. لا بقى تقولي بتاكلوا ما بتسمعوا. ايش ايش لا بقى تقولي بنضعف نحن ضعاف، لا بقى هي كلمة الضعاف لا تجيبي سيرتها قدام الواحد، اذا شم الهوا بيسمع. طيب نحن ايش دخلنا؟ يا علينا. اصلا انتم ضعاف من دودكم وكلمكم. والله شو في ناس حتى بتسمع على فكرة، بس يعني ما دخل. روحت لنا السهرة من ورا هالمعكرونة. ليش انا هلا جيت بسم الله عليك؟ قال قلت له السهرة، قال كثير طيبة عن جد، جربوها وما رح تندموا. فحصلت راسي بننزل على السوق وبنكفي دوارة بس بكرة، بس بكرة. شو في؟ يا ابو ما بدك عجينة، تعال هون بسم الله. ريتشو خلي الصحن، سرق لي اكلي. تعال. طيب مو ما بدك؟ قول بدك، كنت عملت لك صحن. اصلي منك. هيك شغلة بكرة ذكرني باخوي، اساله مثلا بدك تاكل معي؟ بيقول لي لا، بس على الشغل بصير بده ياكل معي. طيب قل لي من الاول، قل لي من الاول انه بدك. والله بستخنى حالي. لا انا استفزتيني.